عندنا تشوير طرقي، يعني اي سؤال كنسمعو تيتكلم على التشوير الطرقي خصنا نعرفو بان راه التشوير الطرقي كاين فيه اشارات يا اما غيكونوا افقيه عموديه او لا افقيه. حنا ناقشنا الاشارات الافقيه كامله هضرنا عليها وعرفنا اشنو كتقول لنا، بقى لينا غنناقشوا الاشارات الطرقيه العموديه. اي اشاره طرقيه عموديه يعني تنقولوا بالدارجه ديالنا بلاكا قدامنا. هنا التشوير الطرقي العمودي كاين فيه اشارات خطر، اشارات الخطر اللي هما اللي تيكونوا على شكل مثلث. يعني اي مثلث صبتي قدامك كتعرف بان هذاك راه كاين خطر قدامك. اشنو كاين قدامك؟ خطر. مطلوب منك باش تنقص من السرعه، يعني القاعده الاولى هي نقص من السرعه. فين يبان ليا شي مثلث نقص السرعه، تنشد اليمين ديالي. احنا دائما كنكونوا غاديين سايقين شادين اليمين ديالنا، ميمكنش نمشيو في وسط الطريق. الخطر اللي غادي يخرج قدامك يا اما غادي يكون داخل المدينه، يا اما غيكون خارج المدينه، يا اما غيكون في الطريق السيار. حنا عارفين بان تنسوقوا في ثلاثه الاماكن. اي خطر بان لك قدامك مثلث راه خاصك تنقص من وتشد اليمين ديالك وتشوف هذاك الخطر على شحال كيتواجد. واش هو داخل المدينه دائما تيكون الخطر على بعد 50 متر، خارج المدينه تيكون على بعد 150 متر. اي خطر داخل المدينه على بعداش؟ خارج المدينه على بعداش؟ الا الحاله الاستثنائيه اللي تتكون عندنا مثلث تيقول لنا السير غيكون في الاتجاهين. اش تيقول؟ السير في الاتجاهين، كيعلم على ان السير غيصبح فورا. وعندنا حالات استثنائيه ثانيه على حساب الخطر، يقدر ما يبقاش على بعد 150 او لا على بعد 50، كيوليو محدين لنا باشاره تكميليه. الاشاره التكميليه اللي غادي تحط لينا تحت من المثلث كنسميوها على بعد، وكنجيو نشوفوها. يعني الا صرنا مثلث قدامنا بحال ما هكا خارج المدينه اش نقولوا على بعد 150، ولكن الا صرنا المثلث بحال ما هكا وتحت منه اشاره تكميليه تحت بحال ما هكا مكتوبه فيها بحال هكا 400 متر، هنا ما غاديش نبقاو نقولوا هذاك الخطر اللي قدامنا راه على بعد 150 ولا على بعد 400 متر. صافي، يعني الخطر شحال باقي لي عاد توصل ليه؟ مطلوب منك اشنو دير؟ قلنا قص من السرعه ونشد اليمين ديالي. الخطر يقدر يكون متحرك، شي حاجه كتخرج، ماشي خطر جامد تيتحركش من بلاصتو. هذاك الخطر بحال قنطره ولا طريق ضيقه ولا منعرج، هذاك تيتسمى خطر جامد. كاين الخطر المتحرك بحال خروج دراجات، فهمنا؟ خروج الحيوانات. هنا كنسولوك على الخطر، تنقولك منين يمكن يجي، واش من جهه اليمين او لا من جهه. هنا خصك تعرف بان الخطر المتحرك تيقدر يخرج لك من اليمين، يقدر يخرج لك من اليسار. تيجي السؤال تيقول لك اودي الخطر تيجي ديما من جهه اليمين، اش خصك تجاوبو؟ لا، يقدر يجي من اليمين، يقدر يجي من اليسار. احنا فهمنا دابا القاعده ديال اشارات الخطر. اشارات الخطر اشنو خصني ندير؟ نقص من السرعه، نشد اليمين ديالي. اذا كان الخطر داخل المدينه على بعد اش تيكون؟ 50 متر. اذا كان خارج المدينه على بعد اش تيكون؟ 150 متر. حاله استثنائيه اللي كتقول لنا بان السير غيصبح في الاتجاهين تتولي فورا. السير غيكون في الاتجاهين فورا. الحاله الثانيه الاستثنائيه اللي ما غيبقاش الخطر على بعد 150 او على بعد 50 هي ملي كتجي هذه الاشاره التكميليه اللي كنسميوها على بعد.
لان كاينه اشاره اخرى تكميليه غنوصلوا لها ونشوفوها، هذه كتسمى على بعد. هادو هما اشارات الخطر، وكنبقاو نشوفوا الانواع ديالهم. طريق ضيقه، قنطره، ممر على السكه الحديديه، خروج الدراجات، خروج الحيوانات الى اخره، ما عندناش مشكل. يعني هنا ولينا فاهمين اشارات الخطر. صافي تنشوفوا عندنا اشارات على شكل دوائر حمراء تنسميهم اشارات المنع. يعني قلنا دائره كيفاش دايره؟ حمراء. هنا غنعرفوا بان المنع فيه انواع بزاف، هنا كنسميوها اشارات المنع. اشارات المنع. المنع دائما كيبدا من عند العلامة، كيطبق ابتداء من العلامة. دوائر حمراء اش كنسميوها اشارات المنع. المنع فيه جوج الانواع، كاين المنع اللي كيعنيني وكاين المنع اللي ما كيعنينيش، كيكون داوي مع مستعملي الطريق ما كيخصنيش. هنا فين غادي نعود نفرق ما بين اشارات المنع اللي كتعنيني واللي ما كتعنينيش. نعطيوك مثال، يقدر تكون تصيب هنا ممنوع مرور الراجلين. يعني اشنو عرفتي هذيك البلاكه راه ما داوياش معايا. نقدر نصيب ممنوع مرور العربات المجروره، نقدر نصيب ممنوع مرور الشاحنات. يعني هذا المنع ما كيعنينيش. نقدر نصيب واحد الدائره حمراء اللي محددين فيها الوزن، ممنوع المرور على العربات اللي الوزن ديالها كيتعدى 3 طن ونص. ما كتعنينيش ثاني مع مداويه مع الوزن اللي كيتعدى 3 طن ونص. يعني هنا في هذه الحاله هذه تنولي نعرف بان المنع فيه جوج الانواع. كاين منع كيخصني تيعنيني داوي معايا، بحال تحديد السرعه. مثال دائره حمراء وفيها ممنوع تفوت 60، داويه مع كاع مستعملي الطريق اللي عندهم عربات داش محرك ما خصهمش يتعداو 60. يعني واش كتخصني هاد العلامه ولا لا؟ كتخصني. ولكن اذا جينا صلنا دائره اخرى حمراء النيش ولكن محددين لنا فيها مثال هنا الوزن، كنعرفوا بانها ما كتخصنيش، داويه مع الوزن اللي كيتعدى 3 طن ونص. هنا ثاني المنع يقدر يكون مصحوب اشاره تكميليه، ما غيبقاش يبدا من عند العلامه، غنحطوا تحت منه الاشاره التكميليه اللي هضرنا عليها في اشاره الخطر، زدناها مع اشاره الخطر. حنا غنزيدوها دابا هنا. ممنوع التجاوز. مثال دائره حمراء ممنوع التجاوز، ولكن دايرين تحت منها هنا على بعد 400 متر. واش المنع غيبدا من عند العلامه؟ على بعد 400 متر عاد غيطبق لنا المنع. يعني هنا في هذه الحاله هذه تنقولوا بان الاشاره التكميليه هي اللي كتحكم. صافي يقدروا يجيونا اشارات تكميليه اللي كيتحطوا تحت المنع ما كيكونوش داويين معنا. بالنسبه لنا حنا سايقين عربه ذات محرك، يقدر يكون داوي مع الصنف. مثال تحديد السرعه بالنسبه للشاحنات. شكون اللي ما خصوش يفوت 60؟ تيجيك سؤال تيقول لك انا غادي ب 70، يمكن لي نكمل بنفس السرعه؟ نعم نعم، ما عنديش مشكل. واخا البلاكه فيها ممنوع تفوت 60 مع مداويه البلاكه. تنقولوا داويه مع الصنف ديال الشاحنات. تقدر تكون داويه مع الوزن، ممنوع يفوتوا 60 العربات اللي كتعدى هذا الوزن 3.5 طن. يعني واش كتعنيني انا دابا هذه العلامه؟ والسرعه ديالي غتكون محدوده في 60؟ الا عطاك مثال بغى يعمق معاك في السؤال يشوفك واش فهمت مزيان ولا لا. انا سايق شاحنه، واش هاد العلامه كتعنيني؟ نعم لا ما كتعنينيش. واخا يعطيوني شاحنه، لان ديك الشاحنه اللي غنكون سايق ما كتعداش 3 طن ونص، لان البيرمي اللي عندي هو اللي كيحكم. ما نقدرش نركب انا في شي شاحنه كتعدى 3 طن ونص، غنركب في شاحنه ما فايتاش 3 طن ونص. صافي مفهوم من اشاره المنع.
اي منع من كيبدا قلنا تجي نهايه المنع دائره بيضاء وفيها الخط بالكحل، يعني هنا تنقولوا اشارات انتهاء المنع. اي منع كيبدا من عند العلامه وكاين عنده النهايه ديالو، بحال هنايا تجي تتصيب دائره بالكحل بحال ما هكا وكتصيب فيها تحديد السرعه مثالي. يعني شنو وقع دابا؟ كانت السرعه محدوده فاش؟ 60، ودابا قالوا لك اودي الا بغيتي تفوت 60 غير فوت 60 ما عندكش مشكل. فين غتصيب هاد البلاكه هادي؟ خارج المدينه، نهايه تحديد السرعه ديال اش؟ ديال 60. كانت السرعه محدوده في 60، دابا ملي غنقولوا لك اودي يمكن لك تفوت 60 اوتوماتيكمون غتفهم راك خارج المدينه، راه ما يمكنش تسوق اكثر من 60 وانت وسط المدينه. يعني هنا غتولي السرعه ثاني محدوده، ما يمكنش غتبقى السرعه حره سير باش ما بغيتي، لا راه كاين الحد ديالها. شنو هو الحد؟ هو 100. ما غاديش نفوتوا 100 كيلومتر في الساعه. يقدر يجينا سؤال على غفله يبين لك هذه البلاكه ديال نهايه تحديد السرعه، وشنو غايقول لك؟ من بعد هاد اللافته واش يمكن لي يسير ب 50؟ جواب واحد. 60 كيلومتر في الساعه جواب جوج. 80 كيلومتر في الساعه جواب ثلاثه. 110 جواب 4. يعني راه من حقه يمشي غير بال 50 60 و 80. ال 110 علاش ما درتيهاش؟ حقاش تعدى لينا القانون اللي عندنا خارج المدينه. خارج المدينه حدنا حد 100 صافي. يعني اي منع صرتي قدامك غتعرف بان كيطبق ابتداء من العلامه. كاين بعض انواع المنع اللي عندهم النهايه ديالهم، تقدر تصيب منوع التجاوز ما غاديش دوبل، ولكن ملي غيبغيو يرخصوا لك بالتجاوز غيعطيوك البلاكه ديال اشارات انتهاء منع التجاوز بحال هذه. غنحيدوا منها 60 هنايا وغنرسموا فيها جوج سيارات، يعني تتولي مسموح بالتجاوز، يعني كتسمى نهايه منع التجاوز. هذا هو المنع والنهايه ديالو. كاين عندنا بعض انواع المنع اللي غنهضروا عليها دابا، هي ديال الوقوف والتوقف. هذوك ما عندهاش النهايه ديالها بشي علامه، عنده النهايه ديالو الا كنا داخل المدينه تتكون في الملتقى الطرق المقبل. يعني دابا الا جينا نعطيوك مثال ونوريوك حتى الطريقه كيفاش تجاوب. الا جينا خصنا بلاكه ممنوع التوقف، مثال ممنوع التوقف، بحال هي هذه البلاكه ديالاش ممنوع الوقوف والتوقف ابتداء من اللافته. غتبقى هذا المكان كامل ابتداء من العلامه هو ممنوع لك، ولكن الا وصلتي لملتقى الطرق كيتلغى المنع. كي ما توقفش في ملتقى الطرق هنا تيولي خطا، خاصك تفوت لملتقى الطرق عاد يمكن لك الوقوف ولا التوقف. دابا العلامه كتمنع الوقوف والتوقف على طول الزنقه ولا حتى لملتقى الطرق؟ تتمنع الوقوف والتوقف حتى لملتقى الطرق. يعني ما بقاش عندنا مشكل هنا مع اشارات المنع ونهايه المنع. نعطيو بعض الامثله على المنع ديال الوقوف والتوقف، حتى هو يقدر يكون ما تيعنيناش، تيجيو تيديروا لك اشاره تكميليه هنا راسك الشاحنات، تقدر تكون شاحنه هنا مرسومه. يعني علامه ممنوع الوقوف والتوقف غير على الشاحنات. انا ما عنديش مشكل، دابا نوقف في المكان نوقف ولا لا؟ نوقف ما عنديش مشكل، لان المنع ما كيعنينيش. المنع تيعني هذا الصنف هذا اللي هما الشاحنات. كاينين عندنا ديال المنع واشارات انتهاء المنع. المنع ملي كيبدا من عند العلامه وكاينه النهايه ديالو، يقدروا يكونوا بلايك ديال اشارات انتهاء المنع. كاين المنع ديال الوقوف والتوقف، قلنا تيكون النهايه ديالو دائما في ملتقى الطرق الا كنا داخل المدينه. كاين عندنا اشارات المنع اللي كتعنينا، وكاين عندنا اشارات المنع اللي ما كتعنينيش. يعني واخا نشوف البلاكه خصني نكون عارفها، الا دنا شي سؤال كيتعلق بها هي النيت واخا هي ما داوياش معايا
انا نكون عارفه اشنو تتقول باش الا تطرح لي السؤال نجاوب. صافي هنا غنمشيو نشوفوا الاشارات اللي غيكونوا عندنا على شكل دوائر زرقاء. هادو كنسميهم اشارات الاجبار. اشارات الاجبار شي حاجه كتجبر يعني كتفرض. اشارات الاجبار يعني كتفرض عليك واحد الحاجه باش ديرها، او لا هي كتفرض واحد الحاجه باش دار. هنا غنجيو نقولكم ديرها اي دائره زرقاء. دائره زرقاء كتصيبها قدامك كتعرف هذا راه كيتسمى اجبار. هنا غنمشيو نقسمو لك الاشارات ديال الاجبار. كاينين اشارات ديال الاجبار عندهم علاقه غير بالسرعه. دائره زرقاء وفيها الرقم 30. كي دايره الدائره زرقاء وفيها 30 راه تتبان لكم قدامكم في الطابلو. ابتداء من هاد اللافته ما يمكن لياش نسوق بقل من 30. كنسميوها بالدارجه ديالنا ولا باللغه العربيه السرعه الدنيا الاجباريه. ما يمكنش نهبط بقل من 30 ولكن يمكن لي نسوق بكثر من 30. 30 40 50 60 كاع مزيانين. فين هادشي؟ ديك حد المدينه ما تفوتليناش 60 ابتداء من العلامه 30 تالي حتى 60. فين هادشي؟ داخل التجمع السكني. الا كنتي خارج التجمع السكني تيولي من حقك توصل حتى ل 100. هنا فين تيكون السؤال وتيكون الاختلاف ولا ما تيكونش راد بالو وما كيجاوبش مزيان. تيحطك نفس العلامه دائره زرقاء فيها 30. تيقول لك من بعد هاد اللافته واش نسوق ب 20 جواب واحد، 30 كيلومتر في الساعه الجواب جوج، 70 كيلومتر في الساعه الجواب 3. الا رديتي بالك راه الجواب ما غاديش يبقى قدامك تيبان لك في البلاكه، راه خاصك تزيد عليه المكان اللي انت فيه. غادي تولي تقدر دير ليه 30 بحالها الا كنتي وسط التجمع السكني. الا كنتي خارج التجمع السكني غدير ليه 30 ودير حتى 70. تعطاتك حتى 80 غديرها ماشي مشكل. تعطاتك حتى 100 ديرها ما تفوتليناش 100 لان في الطريق الرئيسيه خارج المدينه السرعه ديالنا تتكون محدوده بال100. ما عندناش مشكل مع هذه العلامه. تنبقاو غادي سايقين بهذا العدد اللي هذه السرعه اللي طلبنا منك ما تمشيش قل منها حتى تتصيب البلاكه بحالها نيت، ولكن تشدوها وما يضربوا عليها بالاحمر بالخط. ها هي غنصاوبوها دائره زرقاء. ها هي دائره زرقاء راه ماشي كحله هادي راه ما كاينش زرق وكيشرطوا عليها بالخط الاحمر بحال هكا. كنسميوها نهايه السرعه الدنيا الاجباريه، يعني كيوليو ضاربين عليها بالخط الاحمر. اش كنسميوها؟ نهايه السرعه الدنيا الاجباريه. تيولي مسموح لك تمشي بقل من 30، يعني بغات تمشي ب 20 سير، بغات تمشي ب 30 سير، بغات تمشي بكثر من 30 سير ماشي مشكل، ولكن حدك حد الا كنتي داخل المدينه. كنتي خارج المدينه حدك حد 100. نعطيو سؤال على هاد البلاكه هادي دائره زرقاء وفيها هاد الخط بالاحمر. ها هو الخط بالاحمر دايزته وتيقول لك من بعد هاد اللافته واش يمكن لي نسوق ب 20 الجواب واحد كيلومتر في الساعه، 30 كيلومتر في الساعه الجواب جوج، 60 كيلومتر في الساعه الجواب 3. اش غدير؟ 3 صحاح، لان قلنا هي يمكن لينا نمشيو بقل من 30 ويمكن لينا نمشيو ب 30 ويمكن لينا نفوتو 30، ما عندناش مشكل. إلا عطيناك سؤال آخر قلنا لك من بعد هاد اللافته
واش يمكن لي نسوق ب 20 كيلومتر في الساعه الجواب واحد، 30 كيلومتر في الساعه الجواب جوج، 60 كيلومتر في الساعه الجواب ثلاثه، 90 كيلومتر في الساعه الجواب ربعه. اش غيكون الجواب ديالك؟ الواحد صحيح، جوج صحيح، ثلاثه صحيحه، الربعه فيها الشك. على حساب واش انت حنا تنكونوا فهمنا العلامه صافي. هادو هما الاشارات ديال الاجبار اللي كنقسموهم قلنا على ثلاثه اصناف. الصنف الاول شفتي اللي تتكون عنده علاقه بالسرعه. غنمشيو للصنف الثاني اللي غادي نشوفوه تا هو هنا. غنجيو غنقول لكم ودي تقدر تكون سايق داخل المدينه وتبدا تصيب دوائر زرقاء، اولا حتى خارج المدينه وتصيب دوائر زرقاء. دائره كي دايره زرقاء، زرقاء من كامله بحال ما هكا، ولكن فيها واحد الرمز لداخل ديال مستعمل الطريق، يا اما راجل يا اما عربه مجروره يا اما عربه مدفوعه ولا يدويه كما سميتيها، يا اما راكب فرس، يا اما دراجه الى اخره. هادو كنسميوهم مسالك خاصه. مسلك خاص. دائره زرقاء هي هادي، يقدر يكون فيها راجل ولا عربه مجروره ولا عربه مدفوعه ولا راكب فرس ولا دراجه، ما عندناش مشكل. غنشوفوا الرمز غيبان لينا، غنعرفوا شكون هو هذا. كيتسمى مسلك خاص. انت غادي سيك تتصيب طريطوار تيكون رصيف، كنسميو الطريطوار بالدارجه ديالنا، كنسيبو الرصيف تيكون مصبوغ بالابيض والاحمر. بعض الاحيان يقدر ما يكونش مصبوغ بالابيض والاحمر، ما عندناش مشكل، غير نكونوا فاهمين شنو علاش غنجاوبوا. تيكون هذا المكان هذا اللي كنسميوه مسلك خاص. تكون الطريق ما عريضاش بزاف من عند الطريطوار حتى لعند الخط، غير واحد شوي متر ونص ولا متر على حساب هذاك النوع اللي كيدرج في هذيك الطريق. كنسميوه مسلك خاص. دابا هو هذا المسلك خاص حنا غنطراسيوه. هذا اش كيتسمى دابا؟ مسلك خاص. بمن؟ يا بالراجل يا بالعربه المجروره يا العربه المدفوعه الى اخره. انا تنكون غادي سي دائما كتبان لي الرمز ديال العربه ديالي، كيبان لي المقود هو الفولون، وكتبان لي المرآة العاكسه الداخليه. انا دابا غادي سيك على اليمين ديالي كي داير الخط باش ما ندخلش لهذاك المسلك. هذا هو الفرق بيني وبينه. انا ها المسلك ديالي هو هذا، هو ها المسلك ديالي هو هذا. اش كنسميوه؟ مسلك خاص. يقدر يقول لك واش هذا مسلك ممنوع على الراجلين مثال؟ لا. يقدر يقولوا لك هو النيت كاينه عربه هنا مجروره وتيقول لك واش هذا مسلك خاص بالعربات اليدويه. اش خصك تقول لي؟ لا راها مجروره، يعني كنولي نشوف الصوره ونركز مع السؤال شنو تيتقال فيه. هنا ممنوع علينا، قلنا السياقه هنايا ممنوع علينا في هذا المسلك. ها المسلك ديالي هو هذا اللي غنسوق فيه. ممنوع عليا الوقوف والتوقف. شنو غيبقى ممنوع عليا ثاني؟ استعمال المنبه الصوتي لهذاك مستعمل الطريق. تبقى عاقل يقدر يقول لك مستعمل لي كلاكسون قبل ما نوصل عنده ولا تنوصل عنده، ولا ما يمكنش. ما يمكنش نستعمل ليه المنبه الصوتي لان هذاك المسلك خاص به. فهمنا؟ فهمتوا كيفاش كنشرحوا الطريقه ديال المسالك الخاصه؟ اي سؤال يتطرح لك على الدائره الزرقاء وفيها مستعمل طريق، هنا خصك تشوف هذاك مستعمل الطريق شنو هو بالضبط، واش راجل ولا عربه مجروره ولا عربه مدفوعه، وتحظي معاه
في السؤال اللي يبغي يدوخك. يقدر هو مسلك خاص يقول لك واش هذا مسلك ممنوع على الراجلين، تيبان لك حتى الراجل في البلاكو كنت تقول لي نعم. واش هو مسلك ممنوع هذاك؟ راه مسلك خاص كيمشي معاه هو. هادشي كنا تيكون داخل المدينه يقدر يكون حتى خارج المدينه بحال ثاني نوريوك الطريقه كيفاش غيكون خارج المدينه. خارج المدينه غير ما تيكونش عندنا الرصيف، تيكون الطريق بحال ما هكا. هذا هو المسلك ديالك انت. يقدر يكون هذا الخط متصل، يقدر يكون متقطع، والبلاكه هنا في جنب الطريق واقفه، وهذا المكان هذا راه خاص به. وغالبا غنصيبوا الخط متصل، يعني على اليمين ديالي كاين ليا الوقوف، كاين ليا التوقف. علاش؟ لان كاين مسلك خاص، هذا كيتسمى مسلك خاص. دائره زرقاء باش ناكدوا عليها، ماشي دائره سوداء. صافي، هنا ما بقاش عندنا مشكل مع هادو المسالك الخاصه. غنمشيو نشوفوا القسم الثالث ديال القرينه اللي كيعطينا الاتجاه في العلامه. دائره زرقاء تتحدد لك واحد الاتجاه. نعطيوك مثال، دائره زرقاء وكتعطيك واحد الاتجاه، يعني خاصك تبع الاتجاه. يقدر يكون على اليمين، يقدر يكون على اليسار. يقدر يكون نيشان، خاص تبع الاتجاه. دائرة كي دايرة هذا كيتسمى اتجاه إجباري. باش نفرق ما بين اتجاه إجباري وانعطاف إجباري، غنجيو نحطو لك الانعطاف كيفاش تيكون داير. هذا كيتسمى انعطاف. دائرة زرقاء فيها فلاش ميل متكي، تتنعاطف مع الطريق كما هي دايرة غتبعها، وعاد من حقك تغير الاتجاه في أي اتجاه بغيتي. اللي بغا تدور على اليمين غدور، غدور على اليسار غدور، وغتمشي نيشان غتمشي نيشان. غير خاصك تعرف بأن كاين انعطاف قدامك، تكون غادي سيك في الطريق بحال ما هكا خاصك تنعاطف. هذا دابا كيتسمى انعطاف. أنا دابا شنو درت؟ أنا غادي سيك، كنت غادي باش نمشي نيشان، ميمكنش نبقى غادي نيشان. اش خصني ندير؟ خصني نعاطف. انا دابا انعطفت، هذا كيتسمى انعطاف. صافي، مفهوم؟ باش نفرقوا ما بين اتجاه اجباري وانعطاف اجباري. صافي، بقات لينا البلاكه اللي غنشوفوها ثاني اللي غادي تحدد لينا انه كاين قدامنا مدار. اش كاين قدامنا؟ مدار. والرومبوا بالدارجه ديالنا. دائرة زرقاء وفيها الأسهم ثلاثة الوسط دايرين بهاد الطريقة بحال هكا. اش كنقولو كاين قدامنا؟ مدار. دائما المدار غنعطيوك القاعدة ديالو، تتصيب فيه العلامة ديال أسمح بالمرور. تتصيب فيه العلامة ديال اش؟ ديال أسمح بالمرور. هاهي تتكون كاع عند مستعملي الطريق كاملين اللي في المدار، كلشي تتكون عندهم. تتكون عند هذا اللي جاي من هنا، عند هذا اللي جاي من هذا الاتجاه. يعني دائما كلشي خصو ينقص من السرعه وتطبق حق الاسبقيه مع العربه اللي غتكون جايه من اليسار. صافي، مفهومه هذه؟ قالت لنا حاله وحده ديال انه خصك تلتزم اقصى اليمين ديالك، ما تيبقاش عندك الحق في التجاوز. دائره زرقاء كتعطيك باش تشد اليمين ديالك.
اش قالت لك الدائره؟ خاصك تشد اليمين ديالك. هنا فهمنا الدوائر الزرقاء اللي تتكون قدامنا اش كتقول لينا. كاين بعض الاحيان تقدر تجي شي دائره زرقاء كاين ما داويش معاك واخا فيها خاص تشد اليمين، بحالاش يقدروا يجيو يديروا لينا هنا شاحنه صنف. شكون هو اللي خصو يشد اليمين ديالو؟ انا ما عنديش مشكل دابا، انا بغا ندوبل غير ندوبل، ما عنديش مشكل. يقدروا يحطوا لك خاص تبع الاتجاه، اتجاه اجباري. دائره زرقاء دائما تنقول دائره زرقاء، وتحت منها الوزن. شكون هو اللي خاصو يتبع الاتجاه على اليمين؟ كيتعدى هذا الوزن. انا ما عنديش مشكل الا كانت ملتقى الطرق قدامي وغندور هذا الشيء على اليسار ندور، بغيت ندور على اليمين ندور، ما عنديش مشكل. غنمشي نيشان نمشي نيشان، ما عنديش مشكل. صافي. يعني هنا تنولي نعرف بان هذه العلامه ما كتعنينيش ثاني، لان فيها اشارات كميليه كتحدد الوزن. صافي. فهمتوا الاشارات ديال الاجبار؟ شنو يبقى لنا؟ بقاو لنا الاشارات اللي تيكونوا على شكل مربعات او مستطيلات اللي كنسميهم اشارات الارشاد. هنا غنمشيو نشوفوا اشارات الارشاد. وغناخذوا بعض الاشارات باش نشرحوهم من هذه العلامات اللي تيكونوا على شكل مربع او مستطيل. دائما كنسميهم اشارات الارشاد. اشارات الارشاد كيرشدوك. مثال، تنجيو تنصيبو مربع او مستطيل، يقدر يكون زرق يقدر يكون ابيض، ما عندناش مشكل في اللون، نعرفو غير شنو فيه. بحال هاد العلامه دابا، علامه كتعلم على ان الطريق مالها عندها اتجاه واحد. هذا ارشاد دابا تا هو تيقول لك طريق تدي وكتجيب. هذا ارشاد تيقول لك طريق تدي وكتجيب مع وجود ممر ديال التجاوز. يعني كنوليو نعرفوا هادو راهم اشارات الارشاد. نقدروا نصيبوا اشاره فيها ارشاد بانه كاين مستشفى، كاين فندق، كاين مطعم، يعني غير ارشاد بان كاين واحد المكان باش تفهمنا. كاين مجرى ديال الماء، كاين واد، يعني هادو كنسميوهم اشارات ارشاد. حنا اللي خصنا نحداو معاهم مزيان واللي كيعطيوهم عليهم الاسئله غنمشيو نبداو نردوا بالنا مع بعض الحالات. بحال هنا الطريق مالها عندها اتجاه واحد. الا قال لك واش يمكن لي نقوم بنصف دوره في هذه الطريق هذه، تنقول ليه لا، ما يمكنش نقوم بنصف دوره، لان الطريق مالها تدي وما كتجيبش. الا قال لك ملي نبغي نتوقف واش على اليمين ولا على اليسار، من حقي نتوقف على اليمين وعلى اليسار. فين هذا الشيء ملي تتكون الطريق عندها كاين الا كانت تدي وتتجيب، واش غنوقف حتى على اليسار؟ دائما كنوقفوا على اليمين ديالنا. صافي. الا الحاله الاستثنائيه تتكون الطريق عندها اتجاه واحد تنوقفوا على اليمين وعلى اليسار. ودائما الطريق اذا كانت عندها اتجاه واحد راه ممنوع القيام بنصف دوره. هنا تنكونوا شفنا بعض الحالات اللي تيكونوا عندنا على حساب الارشاد. غنجيو نشوفوا هذه الحاله هذه. هنا الطريق مالها تدي وكتجيب مع وجود مسلك للتجاوز. هنا نعرفوا بان هذا المسلك هذا يقدروا يمنعوه. اش غيديروا فيه؟ دائره حمراء على الوسط. هنا هو التمنع دابا، ولكن خاصني نعرف علاه من تمنع، لا تكون شي حاجه الوسط. ممنوع على العربات اللي كتعدى 5 طن. انا ما كتعنينيش دابا هاد الحاله هادي، نقدر ندخل ندور. شكون اللي ما خصوش يدخل لهاد المسلك؟ العربات اللي كتعدى 5 طن. يقدروا يرسموا لنا شاحنه هنا. شكون اللي ما خصوش يدخل يدور؟ مالين الشاحنات. يعني هنا في هذه الحاله
تنولي نعرف بان الارشاد هو هذا تيكون على شكل مربع او لا مستطيل. كاين الارشاد اللي كيعلمك على وجود ملتقى طرق، تيعطيك اتجاهات. كاينه قدامي ملتقى طرق، نقدر نبقى غادي نيشان، يقدروا يكونوا محددين حتى اسم المدينه الا كنا خارج المدينه تكون عندنا بعض الاحيان، او لا اماكن اللي تكون وسط المدينه. مثال يقدر يعطيك بعض اسماء ديال الادارات ولا اماكن عموميه، ولا هذه تيعطيك اماكن ديالهم فين كاينه، واش على اليمين او لا على اليسار. كنا خارج المدينه كيعلمك على اسماء المدن او لا اسماء القرى ولا هذه. هنا تنولي نعرف بحال هذه العلامه كتشير لوجود ملتقى طرق. دائما في هذيك ملتقى الطرق اللي غتوصل ليه خصك تشوف هذاك السهم اللي تيكون قدامك، تيعلمك على وجود ملتقى طرق. خاصك تعرف بان راه تقدر تصيب ملتقى الطرق في طريق ذات اولويه، يعني انت اللي غادي في واحد الطريق ذات الاسبقيه، الطريق اللي غتخرج لك من اليمين او لا من اليسار ديالك تتكون غير طريق ثانويه ماشي طريق رئيسيه. انا غنعرف بان انا عندي طريق ذات اولويه، هما غتكون عندهم يا اما علامه اسمح بالمرور او لا علامه قف. هنا تنكونوا فهمنا التشوير الطرقي كامل بصفه عامه. ان شاء الله المره الجايه راه غادي نناقشوا اسئله عندها علاقه بالتشوير الطرقي كامل بصفه عامه، يا اشاره خطر يا اجبار يا المنع، وغادي نشوفوهم في الصور ديالهم باش نعرفوا نجاوبوا نهار الامتحان. السلام عليكم.